مفاجاة ان شاء الله يا ربي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. متتبعين ديالي العزاز، ان شاء الله تكونوا كلكم على خير وبخير وبصحه جيدة ان شاء الله، بكل ما كتمناو يا ربي، الصحة والسلامة وطولة العمر يا ربي. واللي في نوايته شي حاجه، كما كنقول لكم دائما، ربي يوصلها ليه، علاش لا؟ كلشي عند الله قريب. المهم vlog جديد اختي في اطار الاستعدادات، الحلقة رقم 3 وقيله داك اختي، الحلقة رقم 3 من الاستعدادات، السلسلة الثالثه. المهم بعد اعتراض المود ديال الضحك، شنو وقع ليا؟ شوفوا، جيت نصور ال vlog، شوفوا هي تبقى ليا وهذه تبقى ليا في يدي هكا، شدات حتى اللوحوها شد، والاخرى بقات لاصقه. اعتراض المود ديال الضحك، والله تندورها نوريها لكم، بقات لاصقه ليا في سميتو. المهم باش ما نطولش عليكم، نتمنى من الاخوة اللي اول مرة غيدخل القناة ديالنا، طبعا فضلا وليس امرا، وكنعتذر منكم على هذا التصوير حيت والله vraiment عرفتي سعد مبواق مع الحرارة والشمس. سمحوا لي على التصوير، الله يعطيكم الخير، ولكن المهم راه هو المشاركه. نتمنى منكم التعاليق ديالكم، وشكرا لكم على تعاليقكم في الفيديو الاولاني، شكرا بزاف بزاف بزاف، والله شكرا لكم. التعاليق، الله يعطيكم الخير، واللي ما مابونيش يتابونا ان شاء الله. حمله نوصلوا اسمر المكناسيه 100 K، علاش لا؟ في هذه المناسبه، علاش الا بغى ربي وموت العدو. وشنو اخر؟ و subscribe share، ياك؟ subscribe share، لا شنو؟ like. like subscribe share، زعما بالانجليزيه. ايوا المهم هذا هو اللي كاين. حنا غاديين الى كتاب. المهم شنو نقول لكم، انا ما صورتش معكم من الصباح حيت vraiment عيينا، عييت اختي، عييت ما ندور. انايا شوية وقيله مبعكه انا شي شويه، والله وقيله انا مبعكه شي شوية اختي، وبغيت شي حاجة اللي تليق بالمقام الاميمه. عرفتي غادي نكرهكم في ال cadeau واللي يجي من جهته. دابا عاوتاني واحد السيدة قالت لينا هبطوا للمدينه، راه كاين واحد عنده des packs وعنده حويجات مزيونين وهذا العروسه، زعما tout ce qui concerne العروسه. غنمشي عاوتاني نشوف اختي وراكم عارفين والمهم والسي سعد، يلا قول شي كلمة واخا راك مهدود. تحياتي. شنو؟ وصافي. زيد. وصافي. دابا واش مالوك ولا الجوع ولا الشمس ولا شنو؟ تلاقاو عليك شنو دابا؟ شي كاطوس كاطوس ولا شنو؟ ولا بيتزا ولا ماكلة الدار؟ ها عرفتي تهد مسكين مع من قبيلة مع مشى للمدرسة وجا، راكم عارفين وهادي. المهم خليكم معنا ان شاء الله يا ربي حتى نوريكم شنو في الاخر ان شاء الله تكتشفوا. الا ما درناش في الاخر، درنا في الاخر وغنقلبها وقيله فلوس ونجمعوا نطوي. المهم راه شوف، راه المازوت وقيله خسرنا اكثر من اللي غنديه. عرفتي علاش؟ دابا حنا كنحاولوا نشريو لها بحال كنشريو لها على ذوقنا، فهمتي؟ داكشي بنادم كيشري على ذوق، ماشي حنا ما عارفاش اصلا ذوقها، فهمتي؟ لا لا تاهي. عليها. تبارك الله. عرفت دابا عليها حنا دابا مبحكين. حرنا حرنا، والله الا مبعكين نيت وحق الله. المهم خليكم معنا الاخوان حتى الاخر ان شاء الله. المهم الاخوان كما كتشوفوا راه يلاه زيد ولدي هكا الهديم اختي، الهديم قبط السوق القيصريه. المهم enfin والله الا هذا هو جبنا عليك يا اميمة اختي، بقيت كنقول ناري جاينا من كنا كنجهزوا لبنياتنا الله يحفظهم. المهم enfin ها ندير لكم غير suspense، ها دير هكذا. المهم suspense، ها enfin لان شوف الصراحة الله، شوف اللي عينو كبيرة والحمد لله ربي يعطينا على قد قلبنا. شوف ما عمر لي عيني حتى شي حاجة وما كرهتش لو كان ما كثر ندي، لان سبحان الله هكا حنا الحمد لله كما كيقولوا واخا ما عندناش، عندنا المحبة ديال الناس وهذا الشيء اللي كاين. المهم en fin de compte راني خديت هذاك الشيء اللي تخدا، غادي تعرفوه. المهم غنقدر نوريه لكم اليوم في هذا الاخر ديال الفيديو فاش نوصل للدار، نقدر نخلي لكم، يلاه نخلي لكم suspense حتى تقولوا لي شنو كاين. والله شوف زين خدامه وهذه الربعه الارض ومن القبيلة سير ودي مش من حتى واحد. ومن قبيلة وحنا كندورو وحنا كندورو وحنا كندورو، اللي شفتها ما كتقنعنيش. قالت لي اختي، ما الدراري قالوا لي اختي وانت ما شنو. المهم الله يعطينا على قد قلبنا، وشكرا للاخوان والاخوات اللي كلهم والله العظيم تعاونوا معايا، الله يجازيهم بخير وربي يحفظهم. enfin شتي دابا حيدت عليا داك الحمل اللي كان ديال ال cadeau، الحمد لله التكشيطه رصيتها bien sûr. والمهم خليكم معايا ما تزابيوش، في الدار غنوريكم، راه ما تمشي غير في المشاك الله وشنو الهديه. يلا على المهم الهدية بين قوسين، واش نوريها لكم ولا نخليها حتى تبان عند الناس المعنية بالامر. تحياتي لكم من الهديم، كما كتعرفوا انتم تبارك الله ما شاء الله، الجو غزال واخا شي شوية الحراره. يلا تحياتي للاخوان والاخوات. ايوا المهم المتتبعين ديالي، تحياتي لكم وشكرا لكم واسمحوا لي بزاف بزاف. المهم كنشكركم بعدا قبل من كلشي على التفاعل ديالكم في الفيديو، شكرا على تعاليقكم، شكرا على les abonnés جداد اللي دخلوا من طرف محبوبه، مرحبا والف مرحبا، نورتونا، ان شاء الله نكون عند حسن الظن ديالكم يا ربي امين. والهلا يخطيكم والهلا يخطي علينا المتتبعين ديالنا القدام شحال هادي، ربي يحفظكم. المهم كما شفتوا نكمل معكم ال vlog، هاد الشيء كنكمل معكم ال vlog حتى الليل حيت ما ساليتش في العشيه، دخلنا مسهوطين بالحرارة والشمس، ياك السي سعد؟ اه. عرفتي الحرارة والشمس، صافي تغدينا صهطنا، هادي صافي حتى هذا راه كنكمل مور ال live اللي درت معكم. وتحية اختي حنان صبري ولبنى وكاع الاخوان والاخوات اللي كنت كنقول لهم غنقول لكم ال suspense. ايوا هاد ال suspense اختي. المهم هذا في الحقيقة هديه ليا انايا، حيت انايا normalement كان عندي مشكل في ال sac، عندي واحد mais ما كيجيش، كيجي بعيد على الصبابات ياك. وش غنقول لكم، ربي يحفظكم لينا ويحفظ لكم وليداتكم كاملين، حاشاكم. هذا هو الصبابط ديالي انايا ديال الحضرة، هو هذا، وهذا ما عنديش ليه، عندي sac مبدل عليه اشكال اخر. voilà. وبالصدفه اليوم شو سبحان الله، حنا مشينا كنقلبوا العروسه. المهم صباط راه c'est de qualité باش يعرفوا العدا، راه قاع ديال كما تيقولوا له الناس فاس، ديال النعل ديال الجلد. المهم هذا صبابيط كنت شريته، هذاك الصراحة شريته ليا نيت بنتي. المهم ثمنو مخصح شوية، ولكن يبقى ديما يعني simple و doré، يعني دار تلبسيه مع اي حاجة. وشحال انا كنقلب عليه ال sac، شحال شحال شحال. واليوم بالصدفة سبحان الله مشينا كنقلبوا الاميمة في بارفو، كنت بغيت نشري ليها واحد المهم شي حاجة اللي زعما unique كما كنقولوا، زعما خارج على نطاق البيجاما وال couvre-lit كما قلت لكم، الملايه وال sac وهادي وفوطه. والمهم داكشي اللي بغيتو انا ما لقيتوش، ولكن بالصدفة انا كنلقى واحد، كنلقى اختي ال sac ال sac ال sac ال sac، ال sac. سبحان الله العظيم. ها شنو عاود بيقول لك، عاود كنديروا الاشارة شي حاجة parfois، سبحان الخالق الناطق، بغى يخرج مزروب، يبان هذا ال sac مزروب. ها المهم هو هذا، ها هو ها هو ها هو. انت عاود تبقاو قولوا لينا راه ماشي جديد، والله حتى جديد. ها اللعيبة ديالو، ها اللعيبة ديالو، تحيد منها le prix، وقيله داير وقيله 349، 349 درهم. المهم شكرا شكرا بزاف، شكرا. زعما المهم الناس اللي شراو ال sac شكرا ليهم، شكرا بزاف. ها نتوما تبارك الله ما شاء الله، عجبني بزاف. وجعرفتي assorti مع هذا. هات هاي مساعدة مؤدب. وهذا بحال دابا يقدر الحطره، وعلاش عجبني انه تقدر الحطره ويقدر حتى هكا يتلبس مثلا او يتهز بحال pochette. المهم زوين زوين، انا عجبني. وانا كتعجبني الحاجة simple، ما نزيدش عليها الحاجة اللي تكون هكذا compliquée. voilà. وتقدري تهز حتى pochette بحال هكا جاي classe هكذا، ديري ليه هكا هكا. وشتيو مع الصباط، ها شفتي؟ voilà. ها انت خصني ندير داك اللعب اللي كيديروا، واش كيديروا لهم هكا هكا، ايوا صافي بحال هكا. المهم اعطيوني رايكم فيه، جاي مشيك في الحقيقة، حاشاكم انا لابسه قدامكم. المهم هذا الصباط الوحيد اللي كتجيني فيه، ويلي ويلي رجلي تنفخوا لا غلاضو، يا لهوي يما نوض عاود نشريو الصباط. voilà. هذا. هذا كتجيني فيه رجلي مرتاحه، حاشاكم بعدا. voilà هكا وصافي، الصويك هكذا غنتختيه. المهم الواحد هو يدير l'essayage، ها العياقه وداك الشيء، ياك السي سعد؟ اه. جاي زوين. زوين. ايوا صبط زير على رجلي. اويلي، واش فاش كنزيدو في الوزن تاع رجلينا كيزيدو؟ ناري ما هذا غديه واقيلا غدا. شنو سعد غتديه يدير له القالب يوسع من هنا للسبت. voilà هذا هو اللي كاين، ياك حيدي شكون والله اللي يطلب غير الصحة والسلامة الاخوان. المهم رايكم في الصويك، واش الذوق كاين، واش كيبان de classe، زعما شي حاجة de classe، ياك؟ de qualité. وشكرا، de qualité و de voilà. وشكرا شكرا. المهم الناس اللي شراو لي هذا ال sac، الله يخليهم لي يا ربي واللي يخطيهم. voilà، وهنا هذا le coup de cœur، هذه الهدية ديال اميمه، ياك؟ اه. Voilà، نشوفها مين كتحل دابا محققه. شنو بينوها دابا ولا حتى تشوفوها؟ حتى يشوفوها في القناة. يشوفوها عند من؟ يشوفوها عندنا ولا عند تيتي؟ لا، عند تيتي يشوفوها عندهم، ها هي يشوفوها في الواطة. المهم نتوما، ها نتوما قولوا لي. شنو تكون في نظركم؟ شنو غادي يكون فيها؟ واش حيت كنت قلت لكم غيبقى الاختيار ما بين جوج حوايج، donc خليو ليا في نبقى ندير انا القوالب، نبقى ندير انا التشويق، ياك؟ عنصر التشويق في الفيديوهات، نقولوا في الفيديو الجاي تشوفوا شنو كاين. نخلي لكم تقولوا المهم شنو في الهديه، ونتمنى ان شاء الله تعجبها يا ربي وتقبل عليا. ما كرهتش لو انني عندي ما اكثر ندير ليها، والله حسبتها بحال البنية ديالي وهذا، وربي يكمل عليها بالخير، وربي يكمل على كل واحد يا ربي امين، ويسر لكل واحد واللي في نويتو شي حاجة الله يعطيها له. وشكرا لهم مرة اخرى، كنقول لهم على التكبيرة ديالهم اللي يخطيهم وربي يحفظهم. voilà، وقبلوا عليا على هذا، راه عرفتي شنو، راه غير خرجت مسكين هذا القميص ودرت هاد الدريره نكمل معكم la vidéo. voilà غيكون هذا هو الفيديو ديالي اليوم. باقي ليا اكسسوار واحد، شوف وحده كتجبد وحده اقسم بالله. باقي ليا اكسسوار واحد، مشيت كنجبد الدريره ديالي غندير مع التكشيطه، ونلقى وقع فيها واحد المشكل، يمكن كانت تصبنات وما شفناهاش، وطلق فيها واحد الحمر، وهذاك الحمر جاي في القنه، ها فين هذيك في القنه، قبيلة ملي كنت كنقيسها وانا نلقاه في القنه، donc صبنتها ما بغاش يحيد. خرج لينا عاوتاني هاد ال plan الجنب هذا من المدرقات، الله يجيك من المدرقات، ها مدرقه خرجت وحده اخرى خرجت، donc ce qui fait عاوتاني خاصني نخرج غدا تكون زنوبه ان شاء الله ما خداماش باذن الله، وعاوتاني نخرج نمشي نقلب على الشال عاوتاني اللي غيجي مع التكشيطه. التكشيطه راه ما طحتولهاش في اللون، مازال ما طاح فيكم حتى شي واحد في اللون، غير خليها لكم مفاجاة ان شاء الله يا ربي باذن الله. voilà غيكون هذا هو الفيديو ديالي. اختي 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 نقول لا لا، حتى الفيديو الجاي، حتى الفيديو الجاي. المهم انتظروا ان شاء الله يا ربي الفيديو الجاي نوريكم الهدية ونوريكم ان شاء الله le châle اللي درت عاوتاني، الحوايج يعني اللي باقي خاص. كنظن هادشي اللي بقى، الصك كاين، الصباط كاين، الحوايج اللي خاص ها كاينين، التكشيطه ناضي، غيبقى غير سميتو، غيبقى ان شاء الله يا ربي غير داكشي هذاك make-up artiste، make-up artiste، ياك؟ وصافي ان شاء الله. وديك الشيء ديال ال manucure pédicure قالها الكاسوب، وصافي هذا هو اللي كاين، وربي يحفظكم ليا وشكرا لكم. انتظروا ان شاء الله المفاجاة في الفيديو الجاي. شكرا لكم ولله يخطيكم، وشكرا للمتتبعين اسماء، شكرا لجنود الخفاء، ربي يخليكم ليا وما يحرمنيش من الطله ديالكم عليا، وربي ما يحرمنيش دائما منكم ابدا. شكرا، الله يخليكم ليا. الى اللقاء. ما تنساوش اللايكات لايكات لايكات، التعاليق ديالكم، الله يعطيكم الخير بزاف، واخا قليبات كما كنقول لكم، like وريضات كتبه اللي كان تعاليقكم، وال partage مع احبابكم وصحابكم. لا ان شاء الله نديروا الحملة باش نكملوا 100 ان شاء الله في هذه المناسبة، الى كتاب ديال اميمة، علاش لا؟ الله يجعل ربي اللي في شي امنيته شي حاجة يعطيها ليه. شكرا لكم بزاف، في امان الله، تصبحوا على خير حتى الفيديو الجاي ان شاء الله، مع السلامة.